فعلا صدق الرجل. الله الله الله، تبارك الله، لوحة فنية. هذا الرجل يعني جاب الألوان كاملة، يعني لوحة فنية بحال الطاووس. تعرفوا الطاووس؟ طوس، سميتو بالهولندية باو باو، تعرفوه؟ ما شاء الله. شوف تبارك الله، شوف هذا الخير هذا باش يكمل المسجد إن شاء الله. والله إلا كلشي كيشوف فيها وكيضحك، ما شاء الله تبارك الله. النساء ديالنا باقي ما جابوش الذهب. ما عندكمش الذهب في تيلبورغ؟ ما كاينش الذهب؟ غادي نشوفوا معاه إن شاء الله في المحطة القادمة بإذن الله. هذه يا إخوان إحدى غزوات من غزوات أبو حمزة في أوروبا. هذه الغزوة تسمى بغزوة أبو حمزة النصاب، ما يسمى بكريستيانو ديال المساجد أو ميسي ديال المساجد. هل رأيتم يا إخوان في الأول ماذا قال؟ قال ولقد صدق الرجل، جاب 1000 الأورو مثل قوس قزح مثل الطاووس. أقسم بالله العلي العظيم شفت الحي ديال المافيا وشفت النصابة، ما عمري شفت شي عملية النصب من الجودة العالية، من الجودة الرفيعة، حتى شفت هاد الفارس المهوار أبا حمزة ميسي المساجد. ومنين سأل بداك الرجل التقلب الجهة ديال النساء، قال واش كاين الذهب؟ قال لهم أنا داير لكم ضروري باش يجيبوا الذهب. هذا ماشي من العقاد اخوتي. واش كاين شي واحد كامل التبرعات في المساجد في الكرة الأرضية كاملة، ما نقولش غير العالم الإسلامي والعالم العربي، في الكرة الأرضية كاملة. واش عمركم شفتوا شي واحد كنعرفوا في التراويح في رمضان أو لا إلا بغى شي واحد يبنيو شي جامع، الفقيه الإمام كيقول نهار الجمعة كيجمعوا كلشي كاتب بركة، ماشي والنساء واش عندكم شي ذهب؟ عندكم شي ذهب في الدار؟ هذا السرقة بالعلالية يا صاحبي، السرقة. واش نعمل اخوتي؟ طلع لهولندا، نطلع لهولندا تصور حدا الجامع كتبنى وتصور بغارتها، قال لك ها الفلوس فين مشاو؟ والفلوس جبنا الدليل. الراجل غير جايز قال له عمي المختار، كيبغي يثبت الشعب المغربي، قال له عمي المختار. هذا راه الراجل يعمل لك هيدا. الراجل جايز باوري ما عرفتش شكون اللي كيعيط له، غير شير بيدو حتى هو داك خالو وكاع واقيلا ماشي شير. اصاحبي والله العظيم نصاب من الجودة الرفيعة، لكن الوسام واخا طلع لهولندا تصور بغلط الجامع باش يعوض الصورة ديالو مع في طنجة مع الكليان اللي كيجيو للريستورانتي المطعم. طلع لهولندا تصور بغلط الجامع، قال لك ها الفلوس فين مشاو، اللهم انتقم وكذا ملي كيهضروا فيا، وهي باين باين حش حشي. الله يعاونك، حنا حتى داخلين معنا فيك، سمعتوني؟ الحق راجل واقع، قل انا نصاب. اخوتي شي المطعم اللي عنده هنايا في طنجة اقسم بالله ما كيخدم. عرفتي الناس اللي كيجيو عنده اللي كيشربوا اللي كياكلوا ب50,000 فرانك و500 درهم، اللي هو كيشعل اللايف، اللي كيكون مطعم خاوي كيشعل اللايف والبث المباشر ما عند بعض المتابعين ما كيعرفوهش مزيان، كيبقاو الناس ماشي من اللايف وكيدخلوا لهم شارع فاس كاستيا طلعت كاساباراطا هادي. المهم حتى كيتلاقاو وكيدخلوا المطعم، يعني الناس كيجيو عن طريق اللايف. اما المطعم ما خدامش، الجهه ناعسه ما فيهاش الخدمه مره ديك الجهه هادي، غير المتتبعين ديالو اللي ما كيعرفوهش مزيان هما اللي كيجيو ياكلوا عنده ديك المطعم. اما تدخل المطعم يعني عمومي الناس حتى واحد ما كيجي ياكل، سمعتوني؟ كيجيو غير ديك الناس اللايف، الناس ديال الشهره كيجيو لعندو. بالحق ملي عرفوا الاخوات ديال مدينه طنجه، اخوات ديال هولندا، دا 5 كيلو ديال الذهب، داو ديك 5 كيلو ديال الذهب ومية وستين مليون، ديك 5 كيلو الذهب متباعات، يعني عطاو حب بركه بحال نقول لك عطاو واحد 2 ملايين ولا 3 ملايين، 3000 الاورو عطاه للجامع، حتى باقي كامل خشاه في الجيب، هو وداك الفارس اللي مع اللي جالس قدامه اللي كان قدامه قسموا ببارو، حق ودا بركه كبيره، ودا فهمتيني باينه فيه مراوغ ملاعبي العشره، كيعرف يراوغ باللسان وبالاداء والكلام الطيب، كيعرف كيفاش يراوغ حتى كيكسب القلوب ديال الناس. حق وليدي تفراش سيني وقع لك بحال وقع للدكتور الفايد، هي مخبى هي مخبى حتى فتحوا الله. شوف اللي كيكون صادق مع الله ما كيتفضحش. ملي كيكون كيعمل منافق كيفتحوا الله امام الملائكه، امام البلاد والعباد، كيفتحوا الله عز وجل. والله العظيم تفكرت الدكتور فايد، نفس المنظر بحال فتحوا الله عز وجل، هو شيعي وملحد، فتحوا الله عز وجل امام المغاربه. هيدا دابا وقع قلت لنا يا ابا حمزه، ابا حنظله، يا ابا حنظله، البحث عن مهموم. اش من مهموم؟ قفة عندك فيها 50 درهم، عندك فيها رايبي ويترد الحليب وميرندينا، كتعمل به ال live كتجمع به 9000 درهم، 1000 فيديو كتجمع به واحد 5000 درهم، كتعطي 50 درهم. هذه البحث عن المهموم. كتشوف شي pauvre، شي راجل طلع برشيفه ولا بشي عقبه حومه صدام، طلع بشي كروسه، كتوقف عليه كتقول راه هو، راه هو، راه هو، هذا هو مهموم، قريتها له في عينه. تينا pauvre كتشوف راجل درويش طلع كيجر شي كروسه، كتعطيه 50 درهم السخره باش ديك الفيديو هذيك دخلك في ال AdSense 5000 درهم ولا 7000 درهم فيديو واحد. اتقي الله يا صاحبي، اتقي الله يا ابا حنظله، يا ابا جهل، يا ابا لهب، يا ابا لهب، اتقي الله يا ابا لهب. اسمع، شي طنجاوه يعرفوك بهذا المنظر هذا راه ما يعقلوش عليك. طنجاوه كيعجبو الناس معقولين، اغرس اغرس. والله طنجاوه حتى يبهدلوك، قسما تيبهدلوك. انت اللي كتشوف الطلبات اللي كيجوزو من قدامك والنصاب والنصاب، شوف واحد يا تب الله. شوف باب التوبة مفتوحة، باب التوبة مفتوحة لا تغلق حتى تطلع الشمس من مغربها. باب التوبة مفتوح، اعترف، طلب السماحة وتب الله، غتكسب القلوب ديال المغاربة حينئذ. سير طلع لهولندا، الجامع، الفلوس فين مشاو؟ ودخل ديك الجامع ورينا كونتراطا والوراق الارض في السمية ديالك وامام الناس. دخل الجامع وامام ديك الناس اللي جمعتي منهم الذهب، عيط لهم، حضرهم، ويعني جيب الدليل باش الناس تقنعهم. ماشي مصور بغرة الجامع 500 متر من بعد الجامع، الراجل جالس كتعيط له بام مختار. تدخل الناس هذه الجامع بنيتها باش بنيتها بالشفاوي، تينا قوت حلفانين فيك تماك، ما قربتيش لشي باريو الحومه شعبية، بقيتي في الخلا تصور تحت الجامع وانت بحالك. اتقي الله صاحبي وتوب الله.